طبعا انا متفهم جدا ان الدوري قرب يخلص وخلاص ما فاضلش كام جوله، والاهلي ما ينفعش يخسر. مستحيل. الاهلي بيجيبوا له حكام ملاكي، دول لازم يحكموا للاهلي، مفيش غيرهم بيحكم. الناس دي بايعه ضمايرها وعايشه. طبعا هتلاقي قوانين جديده وتحليل جديد طالع بالليل على القنوات ان دي مش ضربه جزاء. وانا متفهم ان الاهلي ما ينفعش يخسر دلوقتي، خلاص الدوري بيخلص، الدوري بيفنش. غير ان احنا كل سنه في نفس المسلسل ونفس المسرحيه، وبيبقى عندنا امل مره ان الناس دي يكون عندها ضمير، وان الناس دي يكون عندها شيء من الاحترام لنفسها، ان هي المنظومه الرياضيه في مصر تسيب النادي ده مع نفسه. مش ممكن يا جماعه، والله العظيم اقسم بالله اتخنقنا. دي سنه تعدي 2 تعدي 10، هترجع وتروح وتيجي تلاقي نفس الموال ونفس العفن ونفس القرف. وضربات جزاء ما بتتحسبش، هتلعب يا اهلي هنديك اللي انت عايزه، خلاص الدوري بيفنش. فخلاص بقى الاهلي حالته صعبه. الاهلي النهارده بيلعب كوره في منتهى البؤس، مركز شباب يكسبه، اي مركز شباب معدي ممكن يكسبه. بس طبعا ازاي بقى؟ ما ينفعش. لا ازاي؟ لازم نديك الماتش. شكلك وحش، شكلك حلو، شكلك مش عارف، هتكسب الماتش، ما ينفعش تخسر. خلاص الدوري بيفنش. والزمالك عامل مستوى كويس، بيراميدز عامل مستوى كويس، سيراميكا عامل لا والاهلي الوحيد اللي عامل مستوى سيء ومستوى كارثي ومستوى يعني حاجه في منتهى البشاعه. لا ازاي؟ تعالى يا اهلي اكسب الماتش. طب يا عم سموح عليها ضربه جزاء، ادي الناس حقها. لا رمضان كريم، رمضان كريم يا عم، حق مين وبتاع مين؟ فكك. النهارده امام عاشور بيلعب شبح في الملعب كأنه مش موجود. بتحس مش، ما فيش. امام عاشور اللي ممكن يعدي نص ساعه من الماتش وانت اصلا مش متخيل امام عاشور في الملعب، تنسى ان هو في الملعب. اهو عشان كده النهارده الاهلي مفيش اهلي. الاهلي شيل امام عاشور مش موجود، مفيش بقى اهلي ولا في فرقه ولا في حد ولا في حاجه. بيقدموا عفن. بن شرقي حط، بالرمضان حط، مش عارف مين شيل مين حط مين، مفيش كوره. امام عاشور لو مش في الاهلي بحالته مفيش اهلي. فالنهارده الراجل مش موجود في الملعب، شبح يعني. كنا متخيلين ان الناس دي ممكن يجي لها يوم من الايام. يا جماعه احنا في ايام مفترجه وايام يعني المفروض يعني حرام بنستحرم الحاجات اللي احنا بنعملها في الايام العاديه. مش ممكن يا جماعه، التحكيم حاجه مقرفه وحرام وعيب يعني. يا جماعه عيب. بنستغرب بنقول الناس دي ممكن تيجي في ايام زي دي كده ربنا يهديها. لا منظومه هي ودي تعليمات، ولازم الاهلي ما ينفعش يخسر. الاهلي الايام اللي جايه دي لو خسر ماتش او تعادل ماتش هيحصل بلبله في الدنيا. فما ينفعش. الاهلي لازم يكسب، الاهلي لازم ياخد فوق حقه بسنين ضوئيه، وهو ده اللي عندنا واللي عندكم في مصر كلها اعملوه. سلام.